السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، كنتمنى انكم تكونوا بخير، كنتمنى تكونوا ناشطين. معكم العزاوي تساوي. صراحة في الفيديو ديال اليوم ما كرهتش انني نديروه باللغة العربية باش يوصل ال message، حيت ال message باغي يوصل للمصريين، الجزائريين، دوك التوانسة، الليبيين اللي جالسين كيسبوا في المغاربة، خصوصا دوك اللي في دول الخليج والسواعده، اللي جاي كيقول لك اسيدي بلا الملك محمد السادس ماسوني وكيلوحوا مقاطع في يوتيوب ودايرين لنا الفضاحه وما عرفتاش. حتى باش نقول لكم واحد الحاجة، الملك محمد السادس واش بقى فيكم الحال اننا حنا عايشين معاه مزيان؟ الله اعلم. واش بقى فيكم الحال ان المظاهرات اللي كيكونوا في المغرب كيمشيو بسلم وسلام وعندنا شعب كيفهم؟ يمكن كاين القمع، يمكن كاين البطالة، كاين الرشوة، كاين الزبانيات الكحله، ولكن هادشي كاين في جميع الدول اللي في العالم. ميريكان فيها الشفرة، فيها القمع، فيها البطالة، فيها محسوبيه، داكشي عادي كامل الدول. ولكن الحمد لله حنا عايشين في امان بفضل ان عندنا ملك كنحترموه، عزيز علينا كاملين كشعب. وما نقولوش كاين شي وحدين كيقول لك لا ما عندناش مع الملك، يمكن ما فاهمينش ما قارينش بيدير لهم، ولكن المنطق ان عندنا جلاله الملك محمد السادس كنحترموه على راسنا وعينينا. ثاني حاجة كيبقى فيكم الحال حيت كنقولوا امير المؤمنين، ما كنهضروش عليكم نتوما ماشي مؤمنين، نتوما طبر راسكم، حنا مالنا. حنا كنقصدوا بامير المؤمنين هو امير كتعني ملك يعني حاكم، وثاني حاجة مؤمنين هما حنا قلنا لكم حنا كفار حنا مؤمنين، هو امير يعني ملك ديال المؤمنين، حاكم ديال المؤمنين. نتوما مالكم باش خرج شطاطكم، ما غير اللي القمقوم اللي ما لقى ما يدار فيكم يكتب في فيديو شاهد فضيحة الملك محمد السادس، شاهد فضيحة الشعب المغربي، شي طير وتنزلوا ما توصلوش للطفر ديال المغاربة، لا في العقل اللي عندهم، لا في الخبرة اللي عندنا في الحياة، لا في التعامل ديالنا في المجتمع، لا في التكنولوجيا اللي عندنا. يمكن عندكم الفلوس، عندكم البترول، هذه الحاجة الوحيدة اللي نفعكم. اما بالنسبة للمصريين عندهم العاهرات، الجزائريين عندهم دوك القادة ودوك الشيب اللي ما عندهم ما يدار، السواعده عندهم البترول، الليبيين عندهم القذافي الله يرحمه واخا مشى خلى فيهم داك ال vice ديال الفيران والطوبات والجردان وداك الشيء. ولكن حنا المغاربة غنعاودهم نقولها احسن منكم ب1000 مليون درجه، وجلاله الملك محمد السادس صعيب انكم توصلوا ليه، حيت غيبقى امير ديال المؤمنين وغيبقى واحد السيد ما عندوش علاقة بالماسونيه، عنده علاقة بالاسرة العلوية فقط. تهلاو في روسكم، كنتمنى ان هذا ال message يوصلكم. وقبل ما نمشي بغيت نقول لكم واحد الحاجة، فاش تشوفوا شي فيديو ديال شي واحد كيهضر على الملك بالعيب وما عجبكش الحال، كاينه واحد شي حاجة سميتها الابلاغ تحت الفيديو، غتورك عليها وغتتبع التعليمات. هذا الا كان داك الفيديو كيضرك بيك انت كجسد ولا فيه مشاهد عنف ولا شي حاجة، يمكن ليك تحذفو واخا ما يكونش عندك compte. هذه شي حاجة سهلة وعملية سهلة، كنتمنى ان كاع المغاربة يديروها، لحقاش ديك الحاجة كتمس بكرامتنا، كتمس بالملك ديالنا، كتمس بالوطنيه ديالنا. تهلاو في راسكم، كنتمنى تابوناو باش يوصلكم الجديد. تشاو.